السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اليوم راح نغيروا الزيت تاع ال machine industrielle، ماشينة الكبار. واللي ما تعرفش نوع الزيت هو زيت الشلالة، يقولوا له زيت الشلالة، الزيت تاع les machines. شوفوا نقلبوا الماشينة، قلبوها لورا، عندها المكان هذا تتك عليه، قلبوها خلاص. دركا هاي تحلت. شوفوا وين هنا الزيت كحال خلاص، لازم غير يتبدل. هاو المكان بالك تشوفوا فيه، هذا هو المكان اللي نسلوه والزيت يهبط من الاسفل. هاو الزيت من يهبط، شوفوا معايا الزيت من يهبط، نحلوه. هذا هاو البرغي هذا يتحل، شوفوا ها هو هذا البرغي. دركا كي نحلو ليه من الفوق هذا هنا ينزل الزيت. نحطوا حاجة هكا، نحطوا حاجة ونهبطوا عليها الزيت، ومن بعد نغيروا نصبوه. دوك تشوفوا معايا حبيب. حلو هذا. شوفوا كي تحل الزيت قاعد يسحب. نحيو هذه، نحيوها نعيلوها. هاو نقص الزيت، شوفوا الزيت كيفاش نقص، شوفوا هنا كيفاش قاعد ينزل. شوفوا النتيجة النهائية، شوفوا كيفاه كي نظفتها، كيفاه نظفتها مليح بالبابي، حيت لهذيك الكحوله. درك الان نقفلو هذا البرغي، نرجعوه لمكانه. الان نصبوا لها الزيت، هذاك الزيت بعد نرجعه لانه مش هو اكحل بزاف، رجعوه ونزيد عليه. لازم نلحقوا حتى لهنا اللتر، هاي مكتوبة لتر، ها بسم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ها شفتوا وين الحق، ها الزيت. وهذه النتيجة، شوفوا.